بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله. الرحمن الرحيم. سبحان الله. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الله الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
بلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف